البث الشبكي والتوزيع مصطفى المحمداوي. اخذ رايهم حتى نريد ارتاح. هالنبليس قلوا له تريد يصير، لا يسحب علينا الخوة بالطشرة، لا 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 يتحب علينا الخوة بالطشرة. تعبت الأم مثل ما تعبت الأم مثل ما تعبت أم الجام، تعبت لهم مثل ما تعبت أم الجام. تقضي اللي الحسرة تتبع بحسرة، الفلح ما عندها غيرة وتحكي ويا الفار. مو صافي حليبا يطعن الشجرة، مو صافي حليبا يطعن الشجرة. الزموني بقفاي، الزموني بقفاي استرحبه وعطار. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. المجاف الحبايب ينشوي من الدخان، هي من الله تقتل حوبة الفقر. المجاف الحطب ينشوي من الدخان، هي من الله تقتل حوبة الفقرة. يجوني ونوم يسوت رزق فاهم شوف شوف. اي والله بالموادع غشيم وما اخذت عذره، اخذ رايهم حتى اخذ رايهم حتى نريد ارتاح، اخذ رايهم حتى نريد ارتاح. النفس لو ما رضوا يتعبوا ما جره، شمس البصرة تطلع، شمس البصرة من تطلع تنشف الماي، ويجيني صويحبي بسوالف المرة، ويجيني صويحبي بسوالف المرة. اوقف بالشمس، اوقف بالشمس وادرس مجال فيها. كل شي هون بس لا تعرق العشرة، كل شي هون بس لا تعرق العشرة. فطيرة متعيد من يجون ضيوف، وتهلهل لحد ما تترس السفرة. الما شاب دفو ببيت اهله يرتاح. كان الأداء بصوت أحمد جعفر عوف النصيراوي، كلمات الشاعر المبدع علي المنصوري. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي. مهدي الفهداوي.